السلام عليكم خوتي، معكم toujours امين ايمور. اليوم ولينا لكم بواحد الموضوع. على بالك بلي هذا ال sujet انا ما كنتش باغي كاع ندخل فيه parce que عييت عييت عييت، بصح هاد الخطرة لازم ندخل. والله العظيم الا نوتونا، ها ماشي ساندويتش، صباط فيه مرقازه في راسي. بزاف عليكم، والله الا بزاف عليكم، بزاف بزاف بزاف. انا بين على قناة النهار، والله الا مرقتوها قناة النهار، زعما franchement زعما مرقتوها. دروك قناة النهار بغيت نسقسيكم، دوك حنايا كشعب جزائري كان رانا نبانوكم صبابيط، شناقل، بالون، ها بصح مرقتوها مرقتوها. راكم تجيبوا سوجيات وحدكم وتهضروا وحدكم، تما نتوما راكم تنوبوا علينا، راكم تهضروا في بلاصتنا وراكم ديرنا في التخرويط والتخربيش ومنا. ومن يهضر المواطن الجزائري تقولوا له راك يدير في فتنة وتقولوا له ايادي خارجية. دروك غادي نهضروا على هذا ال sujet اللي كريتوه نتوما، انا شفتها عندكم. التواصل الاجتماعي وحتى الغناء الذي يسمع لدى هؤلاء الفئات والشباب والمراهقين، ولكن غناء بكلمات بذيئة دون رقابة من طرف السلطة، وبعدها نتساءل لماذا الجرائم ولماذا المخدرات وإلى غيرها. المقاطعة، محمد بن شنات يريد التدخل للرد على ما تم أو الرد على أقوالكم. محمد بن شنات تفضل. السلام عليكم. الاولى بالاولين انا ما قطعتش، وشيخ شمس الدين je vous respecte par rapport على اللحية اللي دايرها. و deuxièmement باش تقول محمد الا ما راه شارب l'extra كي يهضر معاكم، عيب عليك. normalement واحد امام اللي يمثل البلاد وما يهضرش هاد الهضرة. ايوا راكم شفتوا والغاشي كاع شافوا محمد بن دايرين يقصف الشيخ شمس الدين، وشمس الدين يهضر على اصحاب الواي واي والاي اي والاكستازي والحلوى والدراجي والزلابيه والشاميه. اما لي دروك انا غير نفهم حاجة، انا كنت نمشي نتبعكم، بصح انا je suis pas un con، والشعب الجزائري تاني ماشي حابس، راه يتفرج وراه يتبع فيكم غير بشوية بشوية. هاو دروك نتوما هذا وين بالكم تهضروا على اغنية الراي باللي زعما راه يتحرض على اكل المخدرات وعلى الاجرام وعلى العنف وعلى من هذا الاغنية. هذا خرج في 2012، هذه القناة خرجت avant لا يخرج هذا الغناء. هاو نتوما كاع ما بانتكمش تهضروا حتى دروك بانتكم تهضروا. علاه خيرتوا هذا الوقت باش تهضروا؟ هو بكري ما كنتوش تسمعوا يا محمد بن هذا وين سمعتوا به؟ كاين واحد النقطة بغيت نوريها للشيخ شمس الدين، بما انه هو يتعامل مع قناة النهار هذه وراه مقيمينها وداير لها زعما تاج كبير وكاع. ها شيخ شمس الدين يسقسيك، هذوك انت هاد الواي واي وباي باي وكاي كاي والحلوى والبقدونس والدال دو سول وكاع هاد الغناء انت كاع ما هضرتش عليه، حتى دروك تهضر عليه. هاو normalement avant كي تبدا الحية للحمان للحمان، كي normalement كي تسمعوا هذيك الاغنية حبس شو ولا هذا، كيف هذه الاغنية، كيف هذا يغني la drogue، كيف هذا يغني البوشيه، كيف هذا يغني العنف، تما تهضروا. ماشي دروك دروك تفرات، دروك trop tard يا شيخ شميسو. ça y est الحلوة راهي تنباع عند البقال كيما تقولوا نتوما، حتى فرات الحلوة داروا لها publicité، البوشيه داروا لها publicité، والمخدرات داروا لها publicité. دروك عليها تهضر وانتوما قناة النهار نتوما. فهمونا الله يرحم الشيباني داكم، مع من راكم معانا ولا راكم معاهم؟ دوك ما فهمناش، وانا نقول لكم بلي نتوما راكم معاهم، ما راكمش مع الشعب الجزائري. دروك نتوما هادو راكم تهضروا عليهم، دروك اللي راكم تقولوا بلي راهم يحرضوا على الاجرام ومنا ومنا. هذا شكون اللي دار لهم la publicité؟ وشكون اللي ردهم فنانين؟ وشكون اللي فرضهم في المجتمع؟ نتوما. ها la preuve. حاضرة معنا في بلاطوهات 90 دقيقة. مرحبا بك سيدتي الكريمة، أهلا وسهلا بك. نعم، إذا وردة كنت تابعتي معنا التقرير اللي جوزناه دركا. إذا كان بالإمكان، من هي وردة وعلى اختارتي عالم الفن والأغنية الرياوية بالضبط؟ زيدها. مشاهدينا وبدون مقدمات، ضيفنا الكريم هو الشاب نذير. اهلا وسهلا بك نذير. السلام عليكم، كيف راكم لاباس؟ زيدها. قاعتها بن شنات نزل ضيفا معنا في هذا الحوار ليجيب على أسئلة كثيرة تدور حول حياته الشخصية وكذا أغانيه المثيرة. هضروا الله يرحم بوفامونا يا قناة الظلام ماشي النهار. هضروا انتم هاد الفنانين من عرضتوهم عندكم هنايا وكبرتوا بهم ووريتوهم المجتمع الجزائري، هذو بتحكموا عليهم بالإعدام ولا شنو؟ جبتوهم باش تقولوا للمواطن الجزائري هادو فنانين ولازم تسمع لهم ولازم دير عليهم. ولازم لازم لازم تقدرهم وتقيمهم وتروح تحضر تعطيهم الدراهم. ايا دروك جايين تنهلوا فينا حنايا الموسيقى والاجرام ومنا تحريض المخدرات. يا ودي هادي نعرفوها وتقولها لي نتايا، نعرفوها ويعرفها الشعب الجزائري، لكن les jeunes تاع الجزائر ما يعرفوهاش مساكين. un jeune عنده 14 عام ما يعرفش هاد الصوالح، ويا هاد الحلوة على راهم ياكلوها، parce que هادو غناء ما تنجمش تسمعه صاحي، ها لازم تضرب حبة حلوة وتسمع الغنية هكا تولي تبالك نيشان، تبالك مايكل جاكسون يغني ولا حسني ولا نصر، ولا الغنية تبالك مستفة، دام les paroles يعجبوك، ويجوك على الذوق، انت بروحك تقول يا grand chanteur هذا سبحان الله، هو غير يخرط. إذا كنت تسمعها صاحي ما تنجمش، ينجم يخرج لك cerveau هنايا كيما نقولوا، يخرج لك هكا مخولة يقول لك déconnecté. كيما هادي الغنية، مش عارف نسموها غنية ولا لا. سمعوا عمري ولادي عش هاي داير عليه يعش، بدلوه الجيلات يضرب في الكباريات، يضرب في الجيبي غادي تستاهل بيبي. هيا ها هذه غنية، هيا قولوا لي ما فائدة من سماع هذه الأغنية؟ واش من فائدة؟ قولوا لي أنا يرحم الشيباني والشيبانية. ماذا زعما شو le charme اللي غادي تديه؟ أيوا خوتي شباب نقول لكم، bon نصيحة اللي نعطيها لكم هي كل واحد أخوتي مسؤول على ودنيه. أنا راني مسؤول على ودنيا وأنت لاك تسمع فيا مسؤول على ودنيك. وهذو les chanteurs ما دارولكمش الخدمة يقول لكم روحوا تسمعونا، انتوما راكم تروحوا عندهم وانتوما راكم تبرحوا وانتوما راكم تشروا السيديات. أمالي كل واحد مسؤول على روحه. أنا بلغت الرسالة، السلام عليكم وبقوا على خير. ما عجبتكم الفيديو بارطاجوها ومازال كاين جديد. سلام.